Subscribe our channel Al Sayyid Quran Academy and press the bell icon. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Qari Abu Sa'id from Al Sayyid Quran Academy. Today inshallah we are going to start the second part of lesson 11 from page 22. So before starting the video, if you or any of your family members are interested to learn Quran online, the number that is visible on the screen, you can contact us through WhatsApp. So without wasting time, we start our lesson. Page 22. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تا عين فتحة تع با ضم بو تعب دال واو ضمدو تعبدو نون فتحنا تعبدون وقف تعبدون همزة نون فتحة أن عين ميم فتحة عم أنعم تا فتحة أنعمت وقف أنعمت همزة نون فتحة أن ذال را فتحة ذر أنذر نون ألف فتحنا أنذرنا وقف أنذرنا همزة نون فتحة أن سالم فتحة زل أنزل نون ألف فتحنا أنزلنا وقف أنزلنا خا فتحة خا لام قاف فتحة لق خلق نون ألف فتحنا خلقنا وقف خلقنا را فتحة را فاعين فتحة فع رفع نون ألف فتحنا رفعنا وقف رفعنا وفتحة و ضاد عين فتحة ضع وضع نون ألف فتحنا وضعنا وقف وضعنا نون طا ضم نط فا فتحة ف نطفة تا كسرتين تن نطفة وقف نطفة عين باف كسرة عب را فتحة را عبرة تا ضمتين تن عبرة وقف عبرة زا جيم فتحة زج را فتحة را زجرة تا ضمتين تن زجرة وقف زجرة تا ذال فتحة تذ كاف كسركي تذكي را فتحة را تذكرة تا ضمتين تن تذكرة وقف تذكرة ميم سين ضم مصفى كسرفي مصفي را فتحة را مسفرة تا ضمتين تن مسفرة وقف مسفرة ميم همزة ضم مؤ صاد فتحة صا مؤصى دال فتحة دا مؤصدة تا ضمتين تن مؤصدة وقف مؤصدة ميم سين فتحة مس غين فتحة غ مسغ با فتحة با مسغبة تا كسرتين تن مسغبة وقف مسغبة ميم قاف فتحة مق را فتحة را مقرة با فتحة با مقربة تا كسرتين تن بقربة وقف مقربة ميم تا فتحة مت را فتحة را مترة با فتحة با متربة تا كسرتين تن متربة وقف متربة تا ضاد فتحة تض لام يا كسرة لي تضلي لام كسرتين لن تضليل وقف تضليل تا قاف فتحة تق واو يا كسراوي تقوي ميم كسرتين من تقويب وقف تقويب تا كاف فتحة تك ذال يا كسرازي تكذي با كسرتين بن تكذيب وقف تكذيب تا سين فتحة تس نون يا كسراني تسني ميم كسرتين من تسنيم وقف تسنيم ميم سين كسرة مس
كاف يا كسراكي مسكي نون فتحتين نن مسكينا وقف مسكينا ميم ميم فتحة مم نون واو ضمنو ممنو نون كسرتين نن ممنون وقف ممنون ميم حا فتحة مح فا واو ضم فو محفو ضا كسرتين ضن محفوظ وقف محفوظ ميم خا فتحة مخ تا واو ضمتو مختو ميم كسرتين من مختوم وقف مختوم ميم سين فتحة مس را واو ضمرو مسرو را فتحتين رن مسرورا وقف مسرورا ميم شين فتحة مش ها واو ضمه مشهو دال كسرتين دن مشهود وقف مشهود همزة با فتحة أب واو ألف فتحة و أب و با فتحتين بن أبوابا وقف أبوابا ميم صاد فتحة مص فا واو ضمفو مصفو فا فتحة فا مصفوفة تا كسرتين تن مصفوفة وقف مصفوفة همزة زا فتحة أز واو ألف فتحة و أزوى جيم فتحتين جن أزواجا وقف أزواجا همزة شين فتحة أش تا ألف فتحة تا أشتا تا فتحتين تن أشتاتا وقف أشتاتا همزة طا كسرة إط عين standing فتحة ع إطع ميم ضمتين من إطعام وقف إطعام همزة عين فتحة أع نون ألف فتحة نا أعنى با فتحتين بن أعنابا وقف أعنابا همزة فا فتحة أف واو ألف فتحة و أفوى جيم فتحتين جن أفواجا وقف أفواجا همزة لام فتحة ال فا ألف فتحة فا ألف فا فتحتين فن ألفافا وقف ألفافا قاف را ضم قر همزة standing فتحة آ قرآ نون ضمتين نن قرآن وقف قرآن همزة لام فتحة ال حاميم فتحة حم الحم دال ضمد الحمد وقف الحمد واو لام فتحة وال فا جيم فتحة فج والفجر را كسراري والفجر وقف والفجر page 23 واو لام فتحة وال فاتا فتحة فت والفتح ضمح والفتح وقف والفتح واو لام فتحة وال عين صاد فتحة عص والعصر را كسراري والعصر وقف والعصر ميم كسرامي نون لام فتحة نل من الميم عين ضم مع من المع صاد كسراسي من المعصي را standing فتحة را من المعصرة تا كسرتي من المعصرات وقف من المعصرات ميم فتحة ما عين لام فتحة عل مع عين سين ضم عس مع العسر را كسراري مع العسر وقف مع العسر ميم لام فتحة مل قاف ألف فتحة قا ملقى را كسراري ملقاري عين فتحة ملقارعة تا ضمته ملقارعة وقف ملقارعة واو فتحة و همزة كسرائي وإي ذال لام فتحة ذل وإذا ميم واو فتحة مو وإذا المو همزة inverted ضماء وإذا الموء دال فتحة دا وإذا الموءودة تا ضمته وإذا الموءودة وقف
وإذا الموءودة يا نون فتحة ين ظا ضمزو ينزو را لام ضمر ينزر ميم را فتحة مر ينزر المرء همزة ضماء ينزر المرء وقف ينزر المرء كاف لام فتحة كل فا فتحة فا كلف را ألف فتحة را كالفرا شين لام كسرة شل كالفراشل ميم با فتحة مب كالفراش المب فا واو ضمث كالفراش المبث ثا كسرة كالفراش المبثوث وقف كالفراش المبثوث كاف لام فتحة كل عين ها كسرة كالعه نون لام كسرة نل كالعهن ميم نون فتحة من كالعهن المن فا واو ضم فو كالعهن المنفو شين كسرة شي كالعهن المنفوش وقف كالعهن المنفوش لام يا فتحة لي لام فتحة لا ليلة تا لام ضمة ليلة قاف دال فتحة قد ليلة القدر را كسرري ليلة القدر وقف ليلة القدر همزة خا فتحة أخ را فتحة را أخر جيم فتحة جا أخرج تا لام كسرة أخرجت همزة را فتحة أر أخرجت الأرض ضاد ضمد أخرجت الأرض وقف أخرجت الأرض ميم نون كسرة من همزة ها فتحة من لام لام كسرة لل من أهل كاف كسرة كي من أهل الكي تا ستاندينج فتحة من أهل الكتاب با كسرة بي من أهل الكتاب وقف من أهل الكتاب عين نون كسرة عند دال فتحة دا عند ذال لام كسرة ذل عند ذل عين را فتحة عر عند ذي العر شين كسرة شي عند ذي العرش وقف عند ذي العرش يا ميم فتحة يم نون فتحنا يمنع عين واو ضمع يمنع نون لام فتحنا يمنعون الميم ألف فتحة ما يمنعون الماء عين واو ضمع يمنعون الماء نون فتحنا يمنعون الماعون وقف يمنعون الماعون واو فتحة وها ضمه وهو واو لام فتحة وهو غين فتحة غ وهو الغ فا واو ضم فو وهو الغفو را لام ضمر وهو الغفور واو فتحة وهو الغفور الو دال واو ضمد وهو الغفور الود دال ضمد وهو الغفور الودود وقف وهو الغفور الودود ذال لام ضم ذل عين را فتحة عر ذو العر شين لام كسرة شل ذو العرش ميم فتحة ما ذو العرش الما جيم يا كسرة جي ذو العرش المجي دال ضمد ذو العرش المجيد وقف ذو العرش المجيد لام فتحة لا قاف دال فتحة قد لقد خا فتحة خا لقد خا لام قاف فتحة لق لقد خلق نون لام فتحة نل لقد خلقنا همزة نون كسرة إن لقد خلقنا الإن سين ألف فتحة سا لقد خلقنا الإنس نون فتحنا لقد خلقنا الإنسان وقف لقد خلقنا الإنسان فيا مد كسرة في همزة حا فتحة في سين فتحة س في أحسن نون كسراني في أحسن تا قاف فتحة تق
واو يا كسراوي تقوي ميم كسرتين من تقويم وقف تقويم همزة عين فتحة طا يا فتحة طي أعطي نون standing فتحنا أعطينا كاف لام فتحة كل أعطيناك كاف واو فتحة كو أعطيناك الكو فا فتحة ثا أعطيناك الكوثر را فتحة را أعطيناك الكوثر وقف أعطيناك الكوثر. Okay, the last word I told you about this, if you remember. First we read Hamza, then Lam, then Mad, then standing Fatha. Okay, Hamza, Lam, Mad, standing Fatha, Al. Hamza, standing Fatha, Al, Noon, Fathana, Al, Ana, Waqaf, Al-an. Okay, Alhamdulillah, we read with spelling, but now we are going to read without spelling as well. تعبدون أنعمت أنذرنا أنزلنا خلقنا رفعنا وضعنا نطفة عبرة زجرة تذكرة مسفرة مؤصدة مسغبة مقربة متربة تضليل تقويم تكذيب تسنيم مسكينا ممنون محفوظ مختوم مسرورا مشهود أبوابا مصفوفة أزواجا أشتاتا إطعام أعنابا أفواجا ألفافا قرآن الحمد والفجر والفتح والعصر من المعصرات مع العسر ما القارعة وإذا الموءودة ينظر المرء كالفراش المبثوث كالعهن المنفوش ليلة القدر أخرجت الأرض من أهل الكتاب عند ذي العرش يمنعون الماعون وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم أعطيناك الكوثر الآن. Alhamdulillah, we read without spelling as well. Now I'm going to ask you the question that is related with this topic. The first question is this: what is Waqf Jaiz? The second question is this: what is Waqf Mutlaq?